اذا الى الخرطوم مرة اخرى، علا الامين. علا، أهلا. ازيك يا علا؟ تمام الحمد لله. كل سنة وانت طيبة يا علا. وانت طيب. والسودان بألف خير ومبسوطين ورايقين وفرحانين. علا. نعم. فاتحة التلفزيون؟ اي. اقفل الصوت، تمام؟ طيب. نقفل الصوت ونرجع نتواصل انا وانتي، عشان لما بتسمعينا من السماعة بيكون احسن. كل الناس بتتواصل في العيد، ويمكن حاجات كثيرة بتحصل لها في حياتها مختلفة تماما، والعيد كان مختلف السنة دي، لكن الفرحة زي ما قلنا هي باقية في القلوب، وان شاء الله قلوبنا كلها فرحانة، وده الجانب الاهم. علا رجعت؟ ايوه. علا رخيت الصوت للنهاية؟ اي. شكرا جزيلا يا علا، كل سنة وانت طيبة والسودان بالف خير ومبسوطين. طلعتوا في العيد وين يا علا؟ ما طلعنا حتة خالص، ولا الجيران؟ ولا الجيران. الله عليك يا علا، نحيي الناس بالتلفونات لانه نحن في حتة صعبة شوية. علا متابعانا من زمان ولا اول مرة تشاركي او اول مرة؟ من زمان. تشوفي من زمان؟ نعم. علا ركزي معاي يمه. طيب. انت علا اتكلمي معاي عادل. طيب نحن ده تلفزيون، دي ما ونسه عادي. علا ارجع اتكلم. اها يلا. اها عاري. علا نلعب صفرقه، رايك شنو؟ طيب يلا. طيب يلا راح كون. علا ابدي رقمك. 5. 5. طيب 5. كمبيوتر. طيب 4. علا طيب كم؟ 1. الله عليك يا علا، 1. طيب الكمبيوتر كم؟ الكمبيوتر اختار لك 7 يا علا، وداك فرصة. 9. الله عليك يا حبيبة والديك، يا سلام يا علا. علا من وين؟ من الصحافة. الصحافة، يا سلام، دي الأحياء العريقة بتاعت الخرطوم، يا سلام. طيب علا دخلنا لشيختك بختك، عندنا 9 و10 و16، أي رقم كويس معك؟ 10. 10. أورتيغا. سؤال لعلا، سؤال لعلا من الصحافة الخرطوم، ونحن في انتظار السؤال وإن شاء الله. علا بتقري في ياتو مرحلة أو ياتو مستوى؟ الجامعة. الجامعة. تخصصك شنو يا علا؟ تخصصك شنو؟ أو بتقري شنو؟ اقتصاد. اقتصاد، إن شاء الله ربنا يعينك. اقتصاد، اقتصاد يحلي الاقتصاد. طيب الشعر الذي أو الشعر الذي يقال، أنا قلت الشعر لأنه ماشي عليه، وسال شعر من شعرها الذهب. الشعر الذي يقال في مناقب الميت يسمى شنو؟ لما الزول يموت بيقولوا عنه شعر كده. الرثاء. الرثاء. يا سلام يا سلام يا سلام يا علا، يا سلام. 1000 جنيه للصحافة. نعود لشختك بختك. 9 و16. علا. 9. 9. 9 لما رونالدو. 9 9 9. صوت بقى يا علا، ده صوت، حنسمع الصوت وإن شاء الله تعرفيه من قول التيت. الأصوات عندنا شعراء وممثلين وفنانين ومغنيين، وعندنا كمان كمية كبيرة من الأصوات موجودة حتى لمقدمين برامج إذاعية. نحن جاهزين يا جماعة؟ جاهزين، يلا نبدأ الصوت. بكرة قالت لي حتنسوا. يا سلام. بكرة قالت حتنسوا. جاوبيك اليابا عني حد يقدر ينسى نفسه. جاوبيك اليابا عني حد يقدر ينسى نفسه. مين ومين بيقدر ينسى نفسه؟ اوكي علا، ده منو الفنان ده؟ مجذوب موس ده شنو؟ انثى. مجذوب تبا. اجابة صحيحة صحيحة صحيحة. يا سلام يا علا. علا تمتم الدائرة للبيت. تحية للفنان الجميل مجذوب أنثى، كل سنة وانت واسرتك الكريمة بألف خير وكل فناني بلاد. طيب فضل لنا 16، انت حتختاريه عشان ما تقول لنا طيب. خلوني اختار انا يا جماعة. عباس طيب 16. طلع شنو؟ صوت. صوت يا علا تاني، ده آخر واحد. يلا نسمع، جاهزين؟ تلميح يا سلام بنفهم يا. كل ما انت داير. بالتلميح بنفهم كل ما انت داير. رب القدر عالم بجوا الضمائر. رب القدر عالم بجوا الضمائر. شكرا. منو يا علا؟ سرحبيل أحمد. الله عليك يا علا، يا سلام. اذا علا قفلت المسابقة وشالت ال 3000 جنيه. شكرا يا علا، كل سنة وانت طيبة وكل اهالي الصحافة بالف خير، طيبين ورايقين وتامين ولامين.